عسليم تبقى حاير، أوه تبقى حاير في البلاد TV، تبقى حاير، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم؟ تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير، حتى الفراشطة ولاو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو وتحصل معاه إذا la police جاو، حتى الفراشط ولو يتخباو، الجي والماء في السما يطاير، اللعب الصامت اللي بيه تبلاو وتحصل معاه إذا la police جاو. قولوا لي وش راهو صاير مع سليم؟ تبقى حاير، يخرج لك بواحد الفكاير تولي تضرب فيه وتعاير. احبابنا اللي راكم تشوفوا فينا، السلام عليكم. ضيفنا الحلقة اليوم هو الفنان القدير الممثل مدني مسلم المعروف باسم عمي قويدر. عمي قويدر جاء للمطعم بدعوة من جميلة من أجل عمل تلفزيوني، ولكن من بعد ما ندخل رايحين يصراو أحداث كثيرة. أبقى معنا باش تشوفوها، ما تراطيوش. صح، bonjour. يشوفوا يخزر. ça va؟ لاباس؟ ça va؟ راك؟ لا، لاباس. الحمد لله. نريح معكم، علاش؟ يا خا. C'est un plaisir. الله يسلمك. والله غير c'est un plaisir. الحمد لله، لاباس، bien. راكي مليحه؟ Ça va. الحمد toujours. لله. مع الخدمه. Toujours là, toujours، الحمد لله. وراك خدام؟ هكذا كي راني قاعد معاك راني خدام، حب يقول راني en tournage. رحمة ربي. نبريكولي. الحمد لله يا ربي. Ça va يا خاك؟ مليح؟ والله غير نحمد ربي. الحمد لله. واش راك دير؟ والو. واش راك تحط هذا؟ Alors نديرو la liste. دبري راسك، خيبتك، دبري راسك. راك من المقبل دبري راسك، دبري راسك، ومن بعد y a pas des critiques كي نبداو l'émission ولا خلاص. دوك ندبر راسي، انا نبعث لك la liste dans 3 jours وانت خير. يسرق المباراة. اه. ماشي سرقة عادي يا عمي مداني. نقول لك دوك نفهمك عفسة عمي مداني، اسمك مداني. عمك مدني، عمك قويدر. صح، عمي قويدر. انا لحقت ال psychologue. انت تدي في تبهدل. معليش دقيقة، ولا غنهضر معاه. انا نحبه، انا ملي كنت صغير نحبه، اقسم بالله غنحب. شوف، انا كي كنت صغير كان عندي problème، كنت نروح للصطاد بزاف، نروح للصطاد و des fois نروح بلا دراهم في جيبي، يديك شغل والف، زعما نلقى portefeuille هكذا نلقى فرشيطه نديها. هو لاباس به، برك يحب يدير لي تبهدايل هكا، ما عرفتش واش جابو دوكا ويدير لي وقت الخدمه. شغل ما كذبش، شغل شنو نقول لك. بلا ما هكذا نكذب كي عليك. راني ما نكذبش قاعد عليك. معاك ما نكذب عليك. راني خدام، والله حب عمي يقول اصبري دقيقة. راني en tournage. لحقت ال psychologue انا، قال لي شغل دوك انت شغل والفت، شغل تلقى حاجه شغل لازم تديها، راك شايف؟ بصح انت تاوعنا، ما تخافش. ماشي ديالك بيتي، حرام، على بالك بلي حرام دخل هذه لداركم، داركم كاع تفسد. بصح ماشي من باب تاع شنو الباب؟ على كاين بيبان. انت هذا وين قعدت؟ بسم الله، ما فهمتش كيفاش طحت ترفد normal عندك. لا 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 لا، وعلى سرقه فيها بيبان؟ ما كاينش الباب. سرقه سرقه، رشوه رشوه، حرام. عاود اسمع، عاود ردهم بالتخبيه قبل ما يمرد. عشان نقول لك حاجه، انا والله ما نقبلها باش تديهم، انا والله ما نقبلها اخويا. بصح معليش عمي مادي، problème ماشي في موسو فرشيطه، دوك نرجعهم بعد بلا ما نفيق نزيد ندير حاجه واحده اخرى. ما تزيدش ما بلا ما تفيق نحيد الفيستا سخانه هذه، ماكش لا لا. normal على انا بالك. شو، انا واحد الايامات بابا الله يرحمه شغل كان يعاوني على هذه الظاهره، ماشي دوك كي يشوفني نسرق دير لي أنا بابا، دير كي لي أنا يشوف بابا. الله يرحمه، اسمح لي نقول لك هذه الفكره، كي يشوفني نسرق شو à chaque fois يضربني à chaque fois. نعم. صح اخويا. لا لا، ربي يحفظك، يعطيك الصحه. هذا الفازي. ما تحاش عمي مداني يا اخي، قلت لك من قبل باللي الله غالب ما نقدرش نتحكم في يدي. راني نقصر يا اخو، لا راني نقصر. ربي يحفظك خويا. ربي يحفظك. الله يسلمك. على خير خويا. حبيت لي مشاكل هنايا. صدقني ما نقدر ما بصح حبيت لي مشاكل، اني نخدم مسيو هذا اللي نخدم. على باليش عباك، ما قدرتش ها دوك هذا كان يهضر لي على ال sujet هذا، ما على باليش انا ياك. كيما واحد psychologue، ما على بالكش واحد psychologue. استغفر الله العظيم واتوب اليه. اسمح لي. ابوك شرب شويه la jus. Première rencontre de travail، اسمح لي. لا، معليش، ولا غير اسمح لي. معليش، معليش. ما على باليش كاع كيفاش نهضر معاك ولا كيفاش لا لا. اسمح لي والله. ينحيهم. نعم. ينحيهم، خلاص. يردهم. خلينا، معليش، خليه يروح برك. وقتاش يجي صاحبك؟ ها دوك نعيط له، دوك نعيط له. روح عيط لصاحبك، روح عيط له. خليهم هكا عباد هكايا pas discuter، خليهم. هاو. وشنو؟ اقعد اقعد معنا، خلينا منه، قعد دوك ال restaurant تلم علينا restaurant. اقعد، واش دار؟ وشنو؟ هاو دار. وشنو؟ اي، المراة خلات هنايا ال portefeuille. اه لا. portefeuille؟ ماشي portefeuille. تصوروش بالعقل. شو ما درناش تيك عمي مداني، انا نقادرك. وخ عليا. ما تقادرني في السرقه، انا ما تقادرنيش. ماشي انا ما سرقه. تقادرنيش. صدقني ما سرقه، ماشي سرقه. نقول لك حاجه، رد ال portefeuille هي المغاربه. تعيطوش دوك يجوا لينا les serveurs. اسمع، يرحم على والديك، رد. تعيش على وجهي عمي مداني، على وجهي تعيش على شوف برك وجهي. واش ما كاين، دقيقة تبهدلونيش. برك. شوف واش كاين. ما تبهدلونيش انا راسك، واخا دوك يسمعوا دوك يردهم. اسمع، دوك نروح أنايا. استنى دقيقه. نروح ولا استنى دقيقة برك، اسمع. اش ما تحلش يا محمد، تاع امانه تاع الناس. استنى. نعم. دقيقه. ما كان والو. ما خويا. كاين والو خو، ما كاين والو. اه صح، كاين والو بين، الله يسلمك اخا. استنى دقيقة بلا، استنى استنى دقيقه، اصبر اصبر، نهضر معاك نهضر معاك. راجل يخسر يخ عليك، يسدنا لهنا، نهضر معاك. شوفي دوكا راح نتحول، انا دوكا راح نتحول. ما تحولش، ما تعيطش. شوفي، ما شوفي. تعيطش، حتفر فيك. شوفي راح حتفر نتحول. فيك. ما تدخليش روحك. ندخل روحي، ندخل روحك معايا في الطابله، إيه، نهضر معاك. خلاص، ادي حكايتك، ادي حكايتك وروحي دوكا، خلاص. شوف، بس نهضر معاك، ما ديرناش بهدايل في انا قلت لك. شوفي. دوك يجوا الناس، نهضر معاك، خاطر لو كان نعيط دوكا، لو كان نعيط نلمهم كاع عليك. راك وليت مسكينه. خالتي. عمي واقيلا هذه. نعم. عمي. ولا هاي شكون هاي؟ سالم، حرام عليك، المراة ما تشوفش. سالم شوف، والله غير نبيعك يا سالم، غير حطهم. صح، نديرها في شابه. ما عفساش شابه، ما تبهدليني. عفساش. اللي بهدلني يوقف معايا في البارة من الاخر، اللي بهدلني يوقف معايا في البارة. نقول لك حاجه. تسوقش، اسكت. اسمع، هاي هاي، اسمع، ريا ريا، اسمع. ندير appel ونجي، ندير appel ونجي. ريا. appel ونجي، عندي appel خويا، عندي. ما تقلقش روحك، انا وراسي دوك يعطونك في الفريقه، ما تقلقش راسك وروح لهنا. وش بيها هادي؟ وش بيها؟ حرام عليك، عباك انت ما تخافش ربي، والله ما تخاف ربي. انا في عباش، انا في شعبان سالم. من بعد ان شاء الله. سالم يهضر معاك. لا، نقعد من وش بيها هادي تعيط؟ وش بيها؟ خويا. دولة pochette. لي pochette فيها الدراهم تاع العمليه، الله يسترك. normal normal. تاع العمليه، على بالك شو تاع العمليه، راح ندير على عينها. معليش يا اخو، نحي. نحيدك نحيدك انت، نحيدك. نحي شودك، نحي شودك. اش كان الشرطه؟ نحي يدك. رد لها تاع العملية مسكينه او. ندير عفسه شابه. ما ديرش عفسه. ما نرجعش. ها؟ ما نرجعش. كيف ما ترجعش؟ كيف ما ترجعش؟ كيف؟ خلاص خلاص خلاص. كيف ما يرجعش الناس؟ خلاص، نرجع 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 نرجع، خلاص نرجع، خلاص دوك نرجع. كيش خلاص. دوك نرجع. مداني ما تخافيش. نرجع، نرجع. عمي مداني، على وجهي انا وراسي، على وجهي خلاص. عمي مداني، على وجهي. شفتوا ما شفتوا نقولوا. والله على وجهي عمي مداني، سامحني خلاص. المغارف والفراشط ام عنده. اصبر اصبر اصبر. كل الصبر، حط هنا، حط الدراهم، حط. انا دوكا. خلاص. انا نرجع. كيش. بالعقل. صح، ارجع. خلاص، اطلقني نرجع. ما تعيش ما تعيش، إيه. خلاص خلاص، انا وراسك ما ديوناش تبهدلش في الخدمة ولا on travaille maintenant، s'il te plaît تعيش، s'il te plaît تعيش، خلاص ما تبكيش. هاكي عطيها كاس ماء خويا، الماء ما كانش، شكون يجيب لها الماء؟ لا monsieur، s'il vous plaît، الماء برك. خلاص اطلقني، شو اطلقني اطلقني، ما اطلقني دوكا، اطلقني، شو نحي يدك. شوف مرة مسكينة حد العملية على عينها. سلفتهم والله سلفتهم. خلاص اسكتي. خلاص نحي يدك وما تزيدش تضرب، ما تزيدش تضرب. نضرب. ما تزيدش تضرب، راني قادرك على انسان كبير، ما تزيدش تضرب. دا مسكينة اديها. شوف يدك، نحي يدك. هاملك هنا، هم دراهم هنا. ما كان لا دراهم لا والو، نحي يدك او الشرطي الشرطي يستكلف. خلاص. نحي ما يدك. تخافيش، دوك يعطيهم شوف لك. البطاقة ديالي، خلاص. انا المسؤول، انا المسؤول. خليني نريح، خليني نريح، انا نحب نريح. قاعد هنايا. نحكي لكم واش صرا، اصبر، نحكي لكم واش صرا. ريح. نحكي لكم واش صرا، انا نحكي لكم. هداية. انت شرطي، خليني نريح، خليني نهدر، شوف. عمي مدني ريح، ما تخلصش. لا لا، انا نقول لك صح، عندي السكر، انا نقول لك صح. يا صح. يما العزيزه، حرام عليك. ما تزيدش تضرب باه. ما شوف. نضربك ما نضربك، ما تقلقنيش. خاصة رد الفراشة اللي هنايا، رد ما كاين لا الفراشة. فرشيطه لا والو. كي جيت انا من قبل ما كان والو. شو ما كاين والو؟ ما شفتوا كيف؟ انا عن بالي راح يردهم. هذا شوف شوف، ندير عفسه شابه، صلي على النبي. السلام. خليني نحكي، خليني نحكي، خليني نحكي. نخدم تاجر commerçant. تاجر تسرق. ماشي سرقه، ماشي سرقه، انا صح ندير عفسه شابه. خليني نهدر، خليني نهدر، ندير عفسه شابه. انا سرقت، انا سرقت، نتحمل المسؤولية تاع الاقوال ديالي. هاد المراة شحال سرقوا لك الاخت؟ شحال سرقوا لك؟ شحال؟ صحيح، اسمح لي. صح. راك سمعت 10 ملايين، انا 10 ملايين راهم عندي هكذا. هذا الشخص حب يدير سبعة، انا ندير ثلاثه. ما c'est كاش منها. normal. ما كاش منها، ما عندك، ما كاش منها، ما كاش منها. C'est كنا normal. نهضروا sur une émission، moi je suis journaliste و c'est un آه، ما عنديش. comédien، il n'a rien à voir معاه. ما باش عنديش. نقول لك أوه. ما تعندوش. ما تفهمناش على الله صوم هذه من الاخر. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ما عنده، هاملك. ما تخافيش. هام في يجيبوا. اختي دوك يردوهم لك. قلب، هاملك هاملك، سبحان الله. هادو دراهمي هادو. او دراهم. دا سبعه، عطاني ثلاثة من الاخر. من وقت جيت سبعة هنايا؟ لا ما عنده، سبحان، راني نقول لك عنده، انا شفت كيف. شكون اللي دراهم ارتحام يا شيخ؟ فاش كانوا الدراهم هذا؟ هاو جبتهم، هاو وراي جبتهم. pochette déjà، عطي لها pochette، عطي لهم pochette، عطي. انا نعطي له pochette. تعرفين انت هذا؟ هذا اسمع، نهضر معاك، شوف الشرطة انا نحترمهم. ما نحترم روحك d'abord. الشرطة نحترمهم. احترامي. شوف تلقى الفراشة الداخل والاخر شوف. هديه. ما كاش فراشه، ما كاش. كيما انت، الله الله يدير فراشه. انا ندي فراشه حبيبي، انا commerçant هكذا كل moment. وما طمعش في لا حول ولا فرشيطه. قوة الا بالله العلي العظيم. وهذا راه معايا. ما راهوش معاك. راهو ما معايا. راهوش معاك. سبحان الله العظيم. خويا ما راهوش معاها. الله العظيم، وقلت لك انا قلت لك شوف، يا تفهموا قسموهم خمسة خمسه، sinon توقف معايا في البارة من الاخر. وين انت وجهك صحيح، c'est pas normal، على بالك وين تديه مركز الشرطه؟ يجي معايا مركز الشرطه. ما ديريش وجه ليا، ما حشمتش. لا وجه، انا ماني داير، ما خاف. معليش، بصح انا جبتك الخدمه، ما نحبش. ضربتك صح، ضربتك خاطر علاه قلت لك رد للمراة مسكينه. ناخذ كاع الاجراءات اللازمه. نوضها. حقك تدير، ناخذ كاع الاجراءات. ولا راجلها ولا اخوها مسكينه راحت تدي طواليت. هذا ناس شاف الدعوة منين جبد، دار دراهم يجيبوه، خلى لها ال pochette. هديه ال pochette. انا مش عارف pochette هاي كانت لهي ساكها وقيله ولا هذه ولا الله ما على بالي. هذه هي ال pochette الشيخ. ما كاين والو، نحيد لك حضارة. هاملك. هاملك. هادوك. هادو هما. هادوك. واقيلا هاملك، لا هاملك منا دراهم. صح معليش، اعطيني pochette نجبد الفراشة، ما كاش فراشه، انا نشوف، معليش دقيقه. كيفاش ما كاش؟ pochette ديالي هذيك. واش دير بها pochette؟ اسمح لي عمي مدني، وجه ربي اسمح لي. ماشي والله انت غير انت وجه ربي لا اسمح لا لي، لا أنا معليش، كاين عارفة. بزاف ليكا كيما هذا، الله غالب. والله غير اسمح. كون جينا كاع نسرقوا، لا كون سرق واحد برا والله ما راه مسكينه راح دير على عينها العمليه، دير لها انت دراهم، normalement تتاجر انت تزيد لها، كي تاجر زيد لها من عندك. زعما كي ما تفهمناش على راسهم زعما. شو راسهم؟ سيد مريض السكر، معليش، مريض السكر. صلى الله عليه عليه الصلاة وسلم. والسلام. وين تخدم انت وين؟ كيفاش؟ انا commerçant، وشنو؟ حط فراش صح، ما حشم. ما كاش فراشط، ما كاش. انت ماشي انت الفرشيطة كانوا شوف، صلي هنا. على محمد. صلى الله انت عليه حبيت وسلم. تدي سبعه، انا ندي ثلاثه، ما تفهموش. وانت كيف تقبل ما عنده والو. عشان نهضر معك، انت تقبل بلي انا ندي سبعة وانت سارق تدي ثلاثه؟ إي justement، ما قبلتلكش انايا، كان قبلت لك ما تصراش هكذا، وقلت لك من الاول نتفاهموا نص بالنص. يا اخي كاين انا شنو خويا؟ risqué. انا الله شاهده. يستر ما معك. كاش منها كاع وشاو والله يهضر العظيم خويا. غير وجهك ما صحيح. كاش منها والله وشاو وجهك يهضر، صحيح. وجهه صحيح. واحد كيما انت على بالك تضرب الحيط تريبو تسرق ما تحشمش، على بالك بلي حرام عليك وتقول لي ماشي من الباب هذا، كاين البيبان في السرقه. صح، وعلاش قلت لي المدير في ال pochette؟ انا قلت لك رفد ال pochette، انت كنتي معايا. كنت معاك. قلت له رفد ال pochette. ما قلتلوش. هذا معاكم. ماشي معانا، جا درك انا. جا طح. جا راح يدنا لهذه، خزرتي قلت له اسمع، انت نعرفك، جايب لي ربي. جاكش ما حيسرقني واقيلا ما كاع. نعرف، جا مرة من بعد ديك قال لي انت نعرف، يا سي تعرفني انا قوي، معلوم تعرفني. سلم عليا، واش راك لاباس؟ قلت له انت يا فلان، قال لي لا انا مشي، انت اللي عيطت لي، قال لي مشي انا عيطت لك. قعد دار هذه هكذا، رفد الاخر هكذا. هكذا. هم تحته، هم تحت. ما في ال pochette. لا، ودارهم تحته، هم تحته ودراهم هاملك، اعطيهم للمراة، لا ما تعرفهمش، هاملك وراهم في جيبها، روح. سهلنا في المسألة. نسهلكم او الخدمه. اعترف خويا، اعترف. حاب نسهلكم الخدمه. انا عمال. راني سهلت لكم الخدمه. عمي قويدر، نحبوك ونحترموك، واليوم زدت كبرت في عينينا، بارك الله فيك وربي يكتر من تالك، على خاطرش الموقف ديالك اليوم هو موقف انساني، موقف تاع رجله، واسمح لنا ولا زعفناك، على خاطرش ما هي الا الكاميرا المخفيه تبقى حاير. كانوا كاع هنايا مسكون. اسمح لي. عمي مدني، حنا الهدف تاعنا من هذه ال caméra cachée هي نبينوا الجانب الانساني للممثل الجزائري كفني ولا يعني كرياضي ولا كمواطن. واش تقدر تقول لقناه البلاد؟ السرقة ثم سرقه، ردوا بالكم، حرام ثم حرام. هذا surtout مخلوقه كيما هذه راح دير parasol على عينها ويسرقها واحد كيما هذا يضرب الحيط يتقرا الفراش وريني الفراش. راهم داخل la poche. صحة رمضانكم وصحة عيدكم. سلام. وابقوا على خير. وفي الأخير ما بقى لي غير نقول لكم باللي الجزائري ما يرضاش للظلم وقلبه حار. سلام. تبقى حاير في البلاد تيفي، تبقى حاير مع سليم، تبقى حاير تبقى حاير في البلاد تيفي، تبقى حاير، تبقى حاير.